هبان خبر ايه يا عزيزي؟ مالك كرفان كده وشك اصفر ليه؟ اتكسرنا يا شيخ العرب. ايه؟ الحق فرشوت، المماليك طالعين على بيوتنا. هتقول ايه يا غراب البيت؟ طرشت ودني بفارك، كيف نتكسر واحنا غلبان؟ انت اللي امرت وقلت نرجع، انت اللي امرت يا عم هاب. انا لا قلت ولا امرت. واه تبقى الخيانه مره يا شيخ العرب، وحتى لساني بالمرار. وين وين؟ مين اللي خان؟ مين؟ مين اللي خان؟ الحق فرشوت يا شيخ العرب، لف حواليك وجبل وداخلين على بيوتنا وحريمنا. مين اللي خان يا عيشي؟ الحقنا والحق ناسك يا حمام. كله خاين يا حمام، مش المماليك بس، كله خاين. أنا عايز تجريدة تطلع على فرشوت تجيب خاتون هانم وحريم همام وولاده لغاية هنا، وبلغ أبو الدهب بيك تهنية القلبية. اتصرف. زي ما معرفتش أجيب خاتون هانم منك يا همام، هجيب حريمك لغاية هنا. حلفتك بحبيبك ترجعني لعلي بيك ده تاني. واه يا بيوت العزام ما تخرب، واه يا بيوت الكرام ما تتزل، واه يا بيوت العزام ما تخرب. الخرام والحزن ليهم حس عيبكي وينوح، ولا دي حس قلبك المحروب يا همام؟ الحمل مني فوق تافي مات، واه يا بيوت العزم ما تخرب، واه يا بيوت الكرام ما تتزل، ولا كان حساب ان الزمن ميال. تريح الغرورة تضحك على الناس كلها، تبقى عروسي راضية بدلال، لكن لما تولي كفل شرها، تزل الأسد وتبهدل الأبطال. واه يا بيوت العز. انت متأكد انك شفت الشيخ عرب همام؟ بتعملي ايه هنا يا عجوز البين؟ ابكي ونوح على بيوت العز اللي تتهان. انت من اهل الدار؟ ولا كان ينفع ندخله الا باذن الكرام، لحد ما صار للي بلا عازه. ما شفتيش ولا لمحتي شيخ عرب همام؟ شفته. فين؟ في كل مكان في البيت، في الحيطان، في
في ريحة تراب فرشوط. عجوز مخرفة، قولي همام بتداري فين؟ مش همام اللي ادارى يا كلب. تسلب يا بينك. قومي معاك. مت لما شفت الرجال اعتدي ظهر على العدو. يلا يلا شيخ العربه في سوق. يلا يلا على الانفاق. مش فاكرني يا همام؟ فاكرك انت اللي ما كنتيش عاوز عيالك يحاربوا، طلعت الجدع وشيعتيهم. التلاتة ماتوا في الحرب، ما رجعش منهم ولا واحد. إنا لله وإنا إليه راجعون. من ساعتها وأنا مستنياك. عايز تاخدي طارق مني؟ لا، عايز أخد طار عيالي من اللي موتوهم، واخد طارك من اللي كسروك. انت راجلنا وكرامتنا، انت كبيرنا وكلنا فداك. اصيلة يا مرحبا، يا ارجل من رجالي. الشيخ اسماعيل برا وفي انتظار الاوامر. طب خليه يدخل الاول على الحراملك عشان يسلم على اخته. أنا عايزه يقبل كل شيء يا أبو الدهب، كل شيء. هتستنى هنا الشيخ إسماعيل كبير هوارة لحين السماح ليك بالإذن بالدخول على عزيت له علي بيك. أستنى يا أبوي، أستنى. اللي يجيبه العالي يستحمر الواطي، ولسه يا ما حتشوف يا إسماعيل. استحمل لعب الدنيا ولعب الأيام بيك. واي مين ده؟ إسماعيل، إيه اللي عملته في والد عمك يا إسماعيل؟ عملت في ناسك إيه يا إسماعيل؟ قدامي يا أولاد الكلب. قلت لك ما تمدش يدك. قلت لك قدامي يا كلاب. عندك يا ابن المركوب بتمد يدك على والد اعز الناس يا ابن المركوب. اسكت انت عديم القصر. يا كلب يا كلب يا شيخ العرب يا كلب. اهدى الله عليك يا أصيلة. إسماعيل لما غطاك عليك يا أختي. اللي جابك يا إسماعيل مسكوك يا حبيبي. سامحيني يا بنت أبوي، قولي الهمام يسامحني. إيه؟ طول في عيني. ما قدرش. بقول لك طل في عيني. ما قدرش.